مستشار إعلامي في مجال التنمية الدولية. اشتغلت مع الأمم المتحدة، مع مشاريع الاتحاد الأوروبي، مع مشاريع المعونة الأمريكية. بحاول أعمل حاجات الفن اللي في المشاريع الجد. البحر والطاقة الحلوة. بس كده. ايه موضوع الصورة بتاعت الملك دي؟ الصورة بتاعت الملك أنا برضو من أحد المشاريع اللي بشتغل فيها. هو ما كانش ملك من أسبوع. لا، هو ما كانش ملك لما أنا صورت معاه. ده أنهي ملك؟ ده ملك تشارلز. اديله ملك إنجلترا. اديله. أول امبارح ملك تشارلز. أول امبارح كان الأمير. كان الأمير. أنا لما صورت معاه كان الأمير على فكرة، ما كانش الملك. بس إحنا هننزلها وهو ملك. أيوة طبعا. نكسب بونتا. أيوة نكسب بونتا طبعا. ده كان أحد المشاريع اللي بشتغل فيها، بتاعت بتركز على التراث المصري مع جمعية مؤسسة اسمها مؤسسة الحفاظ على التراث المصري، أنا آسفة، مؤسسة إنقاذ التراث المصري. وكنا بنشتغل مع المجلس الثقافي البريطاني، ولما جه الأمير ساعتها تشارلز عشان يزور مصر، فكان عايز يتفرج على حاجات ثقافية. وإحنا كان مقر أو مازال مقر المشروع في بيت الرزاز في الدرب الأحمر. عارف. فهو جه يزور بيت الرزاز ويتفرج على الحاجات اليدوية اللي بيعملوها الناس، الديزاينرز اللي بيشتغلوا معانا بيركزوا أكتر على كلها حاجات جاية من تراث مملوكي. معرفش في ناس كتير زيي ولا أنا اللي ما كنتش مهتم بالحاجات دي وأنا صغير. بس أنا عايز أعرف الفرق بين الUN واليونسكو واليونيسف فاهم قصدي، والأمم المتحدة يعني في حاجات كتير قوي كلها بنخش في بعض بالنسبة لنا. اليونسكو واليونيسف والUN World Food Program والUNDP والUNCHR، كل أي حاجة بتبتدي بكلمة UN هي تبع الأمم المتحدة. الأمم المتحدة فيها شقين، الشق بتاع المجلس الأمن والشق السياسي، وفي الشق التاني اللي أنا بشتغل فيه عادة هو الشق التنموي والمشاريع الإنسانية. دول اللي هم بيبقوا عدة agencies كتير. في مصر عندنا أعتقد 24 أو 25 agency، أنا مش متأكدة بالظبط. مصر بس؟ في مصر، ما هو في كل بلد في ناس عندها مكاتب، ناس ما عندهاش مكاتب، بس في مكاتب إقليمية كتير في مصر. اوكي، بس دي بتبقى الUN ولا دي بتبقى ايجنسي شغاله مع الUN؟ لا UN احنا بنسميهم agencies لانه بس هي UN موظفين الامم المتحده يعني. بس يعني ال25 شركه دول مش شركه ولا 25 مؤسسه؟ منظمه. اوكي، منظمه. ال25 منظمه دول كلهم كانوا ابتدوا ان الUN قررت انها تفتحهم، ولا هم كانوا حاجات مفتوحه ودخلوا بعد كده تحت لا دي كلها مؤسسات جزء من الأمم المتحدة، بس كل واحدة من هذه المنظمات بتركز على موضوع. أوكي. يعني برنامج الأغذية العالمي بيركز على الجوع، الفاو بيركز على الفود اند اجريكلتشر اللي هو الزراعة وإلى آخره. ال 25 ايجنسي دي كل ايجنسي بتعمل حاجة مختلفة عن التانية، مش كده، هم في الآخر بيكملوا بعض، وهي دي اللي اسمها الأمم المتحدة. يعني يونيسف بتركز على الشغل مع الأطفال، الUN Women اللي أنا كنت أخيرا بشتغل فيها بقالي 3 سنين، اللي هي منظمة هيئة الأمم المتحدة للمرأة، بتركز على مواضيع المرأة إلى آخره. فهو كل واحدة من هذه المنظمات بتركز على موضوع معين. في الآخر يعني في اجتماعات دورية ما بين كل المنظمات دي وبعض على كل شهر، وبيتعاملوا كلهم يعني في اتفاقات في الآخر، وفي حاجات بتيجي كلها من الأمم المتحدة. فهي بحيث ان هي في الآخر هي منظومة واحدة، بس هي متقسمة بحيث انه كل واحدة منهم بتركز على موضوع واحد. وبيريبورتوا فين بقى؟ للأمم المتحدة. بره بقى
بس ما فيش مكتب في مصر هو المهندل بقى كل دول؟ لا، في كل بلد في اللي هو اللي اسمه resident coordinator، اللي هو ده يعني الايجنسيز اللي في مصر مثلا لازم هو ده شخص ولا ده شخص resident coordinator، ده شخص، وفي طبعا هو مكتب بتاع الشخص ده فكله بيريبورت او بيقول للشخص ده كذا، والشخص ده بيقوم الشخص ده موجود بقى في كل بلد كل البلاد اللي فيها ده بيقوم مطلع بقى الريبورتس كلها لليو ان اللي هي فين بقى؟ لا طبعا كل مؤسسه برضو بتريبورت للهيد كوارترز بتاعتها. ما هو كل مكتب في مكتب الاقليمي القطري، وبعدين في المكتب الاقليمي، وبعدين في مكتب الهيد كوارترز اللي هو المكتب الرئيسي لكل واحده من المؤسسات دي. فتعالي ناخد اكزامبل مثلا لو هو الموضوع ماشي كده وكده. ما انا واخد بالي مش كده. تعالي لي كبير شكله. نخش في الامثله. يعني يونيسف مثلا، تعالي مثلا نتكلم عن يونيسف. انا ما اشتغلتش مع اليونيسف، بلاش اليونيسف. لا اي حاجه تانية. يو ان وومن. اليو ان وومن عندهم واحده مؤسسه او منظومه هنا الاول. في مكتب القطري اللي هو مكتب مصر، ماشي. وبعدين في المكتب الإقليمي كمان في مصر. بعض الأحيان بيبقى في مكتبين، لما بيبقى المكتب الإقليمي موجود في بلد بيبقى في كمان مكتب اللي هو بيشتغل على أمور هذه البلد. احنا نمسك الحملات كلها اللي انت دخلتيها كلها، يعني ادينا فكرة عنها. انت عندك 17 سنة خبرة. لا ما انا عايز اللي بيتفرج بقى يعني خلاص نعتبر ان دي قناة من القنوات اللي انتوا ممكن استعملتوها مثلا عشان توصلوا الرسالة للناس. فانا عايز استغلك على قد ما اقدر انه الحملات اللي هي ممكن تبقى وصلت او ما وصلتش نقدر نقولها دلوقتي فالناس تستفيد منها او ممكن تشتغل عليها. اوكي. اول حملة اشتغلت عليها كانت اللي هي Walk the World to Fight Hunger اللي انا اتكلمت عليها من شوية. بعد كده الحقيقة اشتغلت على حملة اسمها Sailing the Nile for the MDGs، اللي هو الإبحار في النيل من أجل. أكيد نجحت الحملة دي. أنا أول ما شفت كان فيه هنا من شوية مركب أيوة، هي كانت عبارة عن 8 فلوكات. دي كانت حملة مصرية، وكانت من أجل تسليط الضوء على الميلينيوم ديفلوبمنت جولز اللي هي الأهداف الإنمائية. ده كان قديم بقى الكلام ده، قبل ما نخش في السستينبل ديفلوبمنت جولز اللي احنا فيها دلوقتي. اهداف الانمائيه دي كانوا 7 اهداف، وكانت الدول العالم عملت اتفاقيه مع بعض في اليو ان ان احنا عايزين نوصل لاهداف معينه، من ضمنها مثلا القضاء على الفقر والجوع، المساواه ما بين الجنسين، تعليم الاطفال، الحد من يعني الولادات اللي هي بتتولد، مش فاكرة الكلمة بالضبط دلوقتي أنا أسفة. الخلفة يعني؟ لا مش الخلفة، الولادات اللي بتتولد، الأطفال بتتولد متوفية، اسمها وفيات الأطفال. حاجات من هذا النوع كانت، وكان الاتفاق ان احنا نوصل للأهداف الإنمائية في سنة 2015. فلما جينا في سنة 2015 انعقدوا الدول مع بعض واتفقوا ان احنا طيب احنا عايزين نكمل، مش عايزين نقف للي احنا وصلنا له، لانه حطتان الناس عندها جولز عايزين نوصل لها بتايم لاين معين بيخلي الناس انها تقدر انها تشتغل على الجولز دي اكتر. فجت من هنا اللي هي السستينبل ديفلوبمنت جولز اللي احنا فيها دلوقتي، اللي هم 17 جول عايزين نوصل لهم لحد بسنة 2030. المهم الحملة دي كانت 7 فلوكات، 17 جول عايزين نوصلهم في 2030 كمان 7 سنين يعني ان شاء الله. احنا 2022 لا طبعا 17 جول، بلاش احرج يا باسل. طب الحملة اللي هي بتاعت لأني رجل، حملة لأني رجل دي اللي احنا اتعرفنا على بعض فيها. ده حقيقي. وكنت هموت عمال اقول لها طب يعني انا بقيت سفير في اليو ان، عايز بقى اروح لامي اقول لها ماما ابنك بقى سفير في اليو ان. طب نوايا حسن، للاسف الموضوع ده اصعب من كده بكتير. اي حاجه. قالت لي بص لا انت مش سفير. طب انا ايه؟ قالت لي
انت عملتي كده صديق الحمله، صديق البرنامج. صديق الحمله، صديق الحمله وصديق مؤثر الحقيقه. طب يعني مفيش يعني مره قلنا فيها ترقيه يعني الحوار ده ممكن اوصل ابقى سفير في يوم من الايام، وزير يعني وزير أي حاجة. الحمله. غفير يا سيدي شغال، بس اديني لا اكتر لقب. من كده شويه. طيب احكي لنا على الحمله دي، عشان دي كانت دي بقى حمله انا بالنسبه لي كانت يمكن عشان كده كنت مشارك فيها قوي، لان هي مهمه قوي في كل الدول العربيه مش بس في مصر، وفيها الكونتراديكشن المعين، وفيها ان ممكن انت تبقى فاهم ان انت بتعمل الصح بس اكشلي لا، هو انت ده كان واجب عليك، هو ده مش صح. فممكن انا بس كنت بشوقه يعني. اشرحوا لي اكتر. حلوة الحتة دي. اداني واحد تيزر. ايوه حلوه الحته دي. لا بس اللي اتعمل له تريننج على اعلى مستوى الصراحه يعني. على يده. حملة لأني رجل هي حملة إقليمية في 6 بلاد، اللي هم اللي أنا I mentioned من شوية، اللي هم مصر وتونس والأردن وفلسطين والمغرب ولبنان. الحملة دي بتشتغل مع الرجالة من أجل النساء. يعني إيه؟ يعني إحنا بنتشارك مع الرجالة وإحنا بنتارجت الرجالة كالعادة علشان نقول يا جماعة احنا مسؤولية العمل المنزلي دي مسؤولية مشتركة. هي مش مسؤولية المرأة لوحدها، ولكن هي مسؤولية مشتركة. لازم الراجل يقوم بدوره في الرعاية المنزلية والرعاية الأبوية. يعني لما يجي يقول أنا أصلي بساعد مراتي، بنقف نقول له لا، اسمهاش بساعد، اسمها أنا بقوم بدوري تجاه بيتي وأسرتي وأولادي. ما هياش مسؤولية المرأة لوحدها أن هي تطبخ وتنظف ولا أن هي تذاكر للولاد، هي مسؤولية مشتركة ما بين الرجال والنساء. بس احنا مش بنحب طريقة الهجوم في الحملة دي، بل العكس، احنا بنحب أسلوب المشاركة. يعني احنا بنطالب الرجال ان هم يشاركوا بان احنا بنشارك مع الرجال. فطالبنا ان احنا نتعامل مع ناس سوشيال ميديا انفلونسرز وسيلبرتيز. فالحقيقة كان لينا صديق انا وباسل هو اللي عرفنا على بعض، وقال لي بصي بقى، باسل هيقتنع جدا بالكلام اللي انتي بتقوليه ده. شايفني بكنس وبغسل وبمسح يا عيني الارضيات كل يوم، فقال لك ده الراجل المناسب. لا وبيعمل فراخ في الفرن. سوق شريف نور الدين. اوكي. البودكاستر الزميل بتاع بالبيجامه. شفتها خطيره. شريف اصلا نفسه مقتنع تماما باهداف الحمله، وكان يعني هو كان متحمس جدا ان هو يعرفني على ناس هتقدر انها تبقى مقتنعة. لان احنا من الاول قلنا احنا مش عايزين نشتغل مع ناس هتقول كلام مش من جواها هي مصدقاه. مش طبيعة الشغل اللي احنا بنشتغله. احنا نحب دايما نشتغل مع ناس تبقى الموضوع مصدقينه. ممكن يكونوا كانوا مش مصدقين وغيروا رأيهم، ده مسموح، مفيش فيه مشكلة. بس لازم نبقى فعلا لما بنقول بنطالب الرجالة ان هم يشاركوا بالأعمال المنزلية، ما كنش انا بقول كده بس انا بروح البيت اقول كده. لا مش شغلتي، مفيش كريديبيليتي، مش مصداقيه. مفيش مصداقيه لما انت تبقى بتقول حاجه وما تعملهاش بالظبط كده. وفي دايما الخط الرفيع قوي ما بين ان انت تبقى فاكر في الحمله دي بالذات، لما هي قعدنا نتكلم وشرحتها لي، في خط رفيع قوي بين انك تبقى فاكر ان انت بتساعد شريك حياتك، فاللي هو انا بساعدك، فبالتالي لو قامت خناقه في يوم من الايام وبتاع، ما انا غسلت لك المواعين، فاهم؟ وفي فرق بين ان انت ده جزء من حياتك وده جزء من يومك وجزء من مشاركتك في البيت. زي ما هي بتغسل انت لازم تغسل، فاهم قصدي؟ او زي ما انت بتغسل هي لازم تغسل، وات ايفر، هتجيبها كده هتجيبها كده. في الاخر الناس بتقسم المسؤوليات المنزليه زي ما كل واحد ظروفه بتسمح له في البيت. لكن لما يبقى الأعباء كلها على المرأة لوحدها، ده معناه انه الست هيبقى حقورها هتبقى ميتة من التعب، مش هتقدر تشتغل، مش هتقدر تتعلم، مش هتقدر تركز في كيانها كبني آدمة.
زي لما يكون الحاجات دي متقسمة ما بين الناس. يعني النهاردة خلينا واقعيين، الستات مش قاعدة في البيت، الستات بتشتغل وبتجيب فلوس، والحياة ظروف الحياة بتحتم على ان الستات محتاجة تشتغل وتجيب فلوس زي الراجل، لانه غير كده ظروف المنزل اصلا ما بتسمحش. يعني واقعيا ده اللي بيحصل. فمنين ان احنا نطالب ان الست تنزل الصبح تروح الشغل وترجع بعد الظهر تطبخ وتنظف وبعدين تذاكر للعيال وتودي تمرينات وتنام ميتة من تعب تصحى تاني يوم تكمل؟ ده مش منطقي. في حين ان الراجل بيروح الشغل ويرجع، فين الغدا؟ طبخت لنا ايه النهارده؟ ليه قميصي مش مكوي؟ يعني ده اعباء منزلية فوق قدرة اي بني ادم. فعلشان المجتمع يبقى متكامل وانه الست يبقى ليها دور حقيقي في المجتمع، لازم نبص على الروتس او جذور بتاعه هذه المشكله. جذور المشكله دي ان هي في الاخر عليها اعباء فوق قدره اي بني ادم يعني. ودي جايه من الثقافه العربيه او انا ما اقدرش اقول ان هي جايه من الثقافه العربيه، لانك لو بصيت للتاريخ زمان هتلاقي انه حتى في البلاد الغربيه ده كان الموقف زمان. في بلاد تقدمت وفي بلاد ما زالت زي ما هي، بس لو رجعت للتاريخ شويه هتلاقي ان الستات كانت زمان اخرها بتقعد تعمل خياطه وتلعب بيانو ويا دلع. ده دول الناس اللي هي قادره على هذا. غير كده السيدات هي اللي كانت بتقوم بالأعمال المنزلية. طبعا في بلاد غربية كتير، أو مش هقول غربية بس في بلاد تقدمت في هذا كتير، وبقى في وعي كامل إنه الراجل والمرأة يجب أن يعملوا سوا بطرق مختلفة بقى. يعني في واحد بيقولك لا انا بطبخ، انا بحب الطبيخ، انا هطبخ انا وانتي تعملي الغسيل، فخلاص هو بقى مسؤوليته هو الطبيخ. طب ولو واحد بيشتغل ومراته سيدة منزل؟ ده سؤال كويس جدا، ويعني بجد ميرسي ان انت سألته. هو بيشتغل 8 ساعات في اليوم، وهي هتشتغل سيدة منزل في البيت كام ساعة في اليوم؟ ممكن يبقى هو في الشغل هي بتتفرج على التلفزيون، ما يتحسبوش في ال8 ساعات. بجد انا مع المرأة على فكرة، بس انا عارفه اسحبي منه السفير خلاص. لا انا بسأل أسئلة اللي ممكن الناس تبقى عايزة تسألها. يعني هتلاقي دلوقتي راجل قاعد جنب مراته قاعدة تقول له سامع كده وانت قاعده بتتكلم سامع، فاهمه؟ لا هي مش شرط تقول له كده، هي هتبص بس. هو هيبقى عنده جوه كميه اسئله هيموت يجي هنا يسالها لك، فاهمه؟ طيب هو حتى لو افترضنا ان هي قاعده بتتفرج على التلفزيون، طبعا هو ده ما بيحصلش لان البيت ما بينظفش نفسه والطبيخ ما بيعملش روحه والعيال ما بيرجوش من المدرسه منكوشين ويستحموا ويلبسوا ويبقوا بني ادمين نضاف ويدرسوا ويروحوا الدروس ويعملوا كل ده لوحدهم. حتى لو خدت بريك واتفرجت على التلفزيون ولا قعدت ولا نامت، اولا ده حقها، يعني ان هي بني ادمه زيها زيك. يعني انت يوم الجمعه لما بتريح من الشغل بتنام ما تصحاش غير الظهر، وتصحى الظهر تقول لك فين الفطار وفين الفول والطعميه، ولا انا عايز فطار، ده انا تعبان وشقيان طول الاسبوع ما تخرجوني، انت عايزيني اودي انا تمرينات الجمعه. الاعمال المنزليه اعمال شاقه، متعبة جسديا أكتر منها. أنا عايش لوحدي I know. بس غير ده، هو حتى لو افترضنا ان هي اعمال يعني هو بيشتغل في الفاعل بره، فهو هل ده معناه ان هو ما يجيش البيت برضو يساعد؟ لا، يساعد ليه؟ هو مسؤوليته هو كمان. ما هو البيت مش بيتنا احنا الاتنين. مش انت لو انا قاعدة البيت مكركب انت مش هتبقى متضايق لو البيت مكركب؟ طيب هو ليه؟ مين اللي قال ان لازم انا بس اللي اقعد اوضب وانضف واعمل؟ لانه اليوم ما انا هوضب وهنضف ده هياخد من راحتي النفسيه ومن راحتي الجسديه ومن قدرتي على ان انا اقوم بالحاجات العاديه اللي المفروض الناس تعملها. انا بتهيالي هي اكتر التعود جه ان علشان زمان معظم الشغل كان شغل بدني، عشان كده الرجاله كانت هي اكتر اللي كانت شايله الشغل بره البيت. كان معظمه واحد هيبقى بيبني حاجه او واحد بيكسر في حاجه،
فعادة الشغل ده شغل كله جسدي، يعني شغل محتاج فاهمة في حاجة محتاج بني يعني قوة. ومن هنا ابتدى يتوزع. وانا مش ايه ده، لا على فكرة انا مش ضد لا يعني انا حاسه ان احنا رجعنا لنظريه الايفولوشن. ايه ده لانه زمان في الايفولوشن كان الرجاله كانت بتطلع تعمل هانتنج والستات كانت بتحرس العيال، وده حقيقي، ده ما كانش، ده مش حاجه. بس الكلام ده كان من كام أيوة ألف سنه يا جماعه، احنا النهارده 2022. ايوه انا مش ضدك، انا جاي لك في الكلام. بس انت جيت من زمان. لا فانا عشان كده بقول ان هي ده اللي خلى ان النهارده، عشان بقى السنين خلى ان النهارده التعود ان الطبيعي المفروض ان الراجل هيبقى بيرجع من الشغل بعد 8 ساعات ان هو هلكان وخلاص، وهو مش هينفع يعمل حاجه تانية، والست هتبقى هي اللي شايله البيت كله طول اليوم. بس ده اتغير. ده رايك؟ لا انا بقول ده اللي خلى دلوقتي بقى ده المتعارف. بس ده اللي بيسخن. لا انا عايز افهم هو بيقول على فكره يا جماعه، انا مبدئيا انا عايش في امريكا لوحدي، فانا بكنس وبعمل كل حاجه انا بس عايز افهم دي هتبقى اخر حلقه لكريم ولا هو هيكمل معانا؟ فانا عايز اعرف ده رايه الشخصي ولا هو بيجود ولا محتاجين نفهم. لا فهي خلى، وعشان كده دلوقتي لما بعد كل السنين دي ابتدى يبقى الشغل اكتر شغل ذهني، فانت تقدر ان انت ممكن تروح الشغل وترجع تساعد عادي في البيت، لان هو زي بالظبط زي ما الست قاعده في البيت بتشتغل في حاجات في البيت، بس في نفس الوقت مش كلها حاجات جسديه، فعندها الباور، عندها قدره انها تكمل الشغل بقيه اليوم. ونفس القصه مع الراجل. احترس السياره ترجع الى ايه ده خالص. على فكره انا كل ده كنت بشرح بس لو اديتوني فرصه اشرح بس. هو ده بقى الهجوم بقى للواحد. احترس السياره ترجع الى مني ماليش دعوه، هو اللي بيسخن. وسبيشالي عشان كده في البلاد اللي هي بتاعت البلاد الغربية، بسبب ان التطور حصل اسرع، التطور بتاع الشغل حصل اسرع، فبقى في مثلا حاجات بتستعمل الكمبيوتر اكتر في الشغلانات دي بقت اكتر، فبسبب كده فعشان كده هم تطوروا اكتر، وبقى في اكتر ان الرجاله والستات بيساعدوا بعض اكتر. هي جت من هنا بتهيألي انا، ده اللي انا بشوفه يعني في دماغي، بشوف بقى حصل ده التطور ده في البلاد الغربية بسبب ان بقى عندك بقى في اكتر، مش كل الشغل شغل جسدي 100% versus ان هو بقى في شغل منه بيبقى فيه نصه تفكير ونصه شغل بتاع. مشكلتي الوحيدة مع النظرية اللي بتقولها يا كريم انه ده معناه انه اللي بيشتغل ويتر مثلا فشغله كله جسدي يبقى احنا بنقوله خلاص انت معلكش مسؤولية لما تروح البيت. فاهم قصدي؟ بس احنا لازم نفكر في انه اللي حصل ايه في البلاد اللي تقدمت اكتر في هذا، في يعني في المساواة المبنية على النوع الاجتماعي، انه حصل وعي اعلى، وان ده اللي احنا بنحاول نعمله في البلاد العربية دلوقتي، ان احنا نرفع الوعي ونطالب انه الكول فور اكشن اللي هو احنا بنقوله بالكومز، يعني الكول فور اكشن اللي هو يعني ايه، يعني يلا نشتغل مع بعض، يلا نفكر مع بعض ازاي نبقى عندنا مجتمع متكامل متساوي. نعمل ده ازاي؟ بان احنا نبتدي الاول من نفسنا، نبتدي الاول بنفسي ببيتي. طب انا عندي سؤال خطير، هل في معادلة ممكن الراجل والست يوصلوا لها، الراجل ومراته، الست وجوزها يوصلوا المعادلة انه يبقى كل واحد بيعمل اللي هو عايزه بالطريقة اللي هو عايزها؟ يعني مثلا هو بيروح الشغل 8 ساعات، هي سيدة منزل، بس هو جايب لها حد يساعدها في البيت، جايب لها طباخ، جايب لها حد يساعد في التنظيف، مساعدات ودلع ويا دلع. في معادلة ممكن يوصلوا لها ان الراجل يرجع البيت يقعد يعمل كده على الكنبة ويشرب كوباية الشاي؟ هو انت لما عندك موظفين في الشركة بيشتغلوا لوحدهم ولا في إدارة بتدير كل الحاجات دي؟ وبعدين انت كمدير مش عندك ده تويست، ده خد التويست ده. اصل انا يعني عندي في البيت مساعدات كويس قوي على فكرة. انا برضو بسأل، يعني هي اللي عامله الحمله يعني اكيد اتسالت 340 سؤال، فاهم؟
فالاداره دي مش بتاخد من وقت مجهود وتفكير عقلي ومجهود وذهني وعقلي صح. ومعنوي، وانت عارف طبعا العاملة المصرية. صح. طب انا عندي فكره حلوه قوي. ايوه. شايف الكاميرا دي؟ عايزك توجهي رسالتين، رساله للرجل ورساله للمراه فيما هو له علاقه بالموضوع المساواه بين الرجل والمراه، ولاني رجل الكامبين انه هو المفروض لازم يبقى بيساعد، بيشارك. سوري. أيوة. لا انا اصلا الدغ في الشين. انا كنت عايز اقول يشارك، قلتها يساعد. بنساعد بعض زي ما كريم قال من شوية، بنشارك مع بعض. لو هقول رسالة فهي نفس الرسالة للرجال والنساء، وهي يلا نشتغل مع بعض من أجل إن احنا نبقى نقدر إن احنا نكمل بسعادة الحقيقة. لأنه المشاركة المنزلية والرعاية الأبوية للأطفال بتؤدي إلى سعادة منزلية، بتؤدي إلى حقيقة الأبحاث كمان قالت إنه الرجال نفسهم أسعد وأنجح في حياتهم العملية، مش بس في حياتهم الزوجية، لما هم بيشاركوا مشاركة حقيقية في المنزل وفي الرعاية الأبوية. فتعالوا نجرب ونشوف، بس نجرب مش نجرب يوم، نجرب سنة ونشوف الفرق الحقيقي. شفت مش من يوم، مش شهر، بس سنة. لا ما احنا عشان فعلا نحس بفرق حقيقي. طب ما نجرب بقية العمر ونحل المشكلة دي. نجرب بقية العمر يا ريت. سناخدكم حبة حبة كده. بتسحبنا كده. انا عندي سؤال. تمام، حلوه الرساله مع انها موجهه للرجل مش للست، لانك قلتي الرعايه الابويه، بس تمام هنعتبر ان هي الرعايه الابويه قصدي بيها البارنتال، يعني الرعايه الابويه مالهاش دعوه بالاب. لا مش الاب بس، هي الاب والام مع بعض تجاه الاطفال. نتشارك سوا في الرعايه الابويه. الرعايه الامويه مفيش حاجه اسمها كده فعلا، هي اسمها الابويه. تخيلي رعاية الأطفال. خلينا نبعد عن الأبوية، عن المذكر والمؤنث، ونقول رعاية الأطفال. الحملات بقى اللي انتوا بتعملوها في اليو ان او اي انت قلت ايه، مؤسسات غير ربحية، عجبتنا. انا حسيتك تقيل وانت بتقولها. الحاجات دي، الحملات دي بتيجي لان في اساس مشاكل بتحصل في المجتمع، فعلى اساسها انتوا بتطلعوا حملة عشان توعوا الناس فالمشاكل تتحل. المشاكل دي بتجيبوها منين؟ من أبحاث. احنا ابحاث مش اللي هو بتروحي تسالي واحد صاحبتك. لا في سكوتي مش جرم. يعني حملة لأني رجل مبنية كلها على ابحاث قمنا بيها او انا ما بقيتش يعني بس بالامم المتحدة، هيئة الامم المتحدة للمرأة، مع بارتنرز او شركاء في الدول، عدة الدول اللي اشتغلنا فيها، أبحاث قايمة على الذكورة الإيجابية وعلى الحالة الاجتماعية في كل من هذه البلاد، وعلى تأثير اللي بيحصل في البلاد دي لما بيكون في ذكورة إيجابية أكتر. احنا بنحب نقول عليها ذكورة إيجابية لأن احنا بنشجع ده. أنا زي ما قلت في الأول احنا مش بنبعد شوية عن الهجوم في الحملة لأني رجل، وبنحب نشتغل أكتر على المشاركة. احنا بنطالب الرجال إن هم يشاركوا، فبنبتدي الأول بروحنا إن احنا بنتشارك مع الرجال، بنطلع بأفكار الحملة كلها، بنطلع حتى الرسائل كلها بالمشاركة مع الرجال. أحب أقول حتى حكاية لو تفتكرها. في الأول احنا كنا كنا عايزين نعمل حملة كنا هنسميها لأني أب، وبعدين لما اتكلمت أنا مع باسل وشريف نور الدين، وكان في معانا ساعتها كذا حد كلهم من الرجال اللي بيشتغلوا في الميديا والسيلابريتيز، قالوا لي طب احنا مش أبهات بس احنا عايزين نشارك في الحملة دي، فتعالوا نفكر سوا في احنا ازاي نعمل الاسم الحملة يبقى ذو مصداقية.
فساعتها قلنا طيب احنا كان عندنا حملة لأني رجل في الجزء الأولاني من البرنامج اللي هو كان 3 سنين قبل اللي هما المرحلة الأولى. فقلنا طيب احنا في المرحلة التانية احنا مش هنعمل لأني أب، احنا هنوسع من الحملة بتاعت لأني رجل وهنخليها باسمها علشان نقدر نكلم جميع الرجال وجميع الطبقات. بس ابتدت بان احنا اساسا رحنا نكلمنا مع ناس رجال بالمشاركة معاهم بافكاركم انتوا، هي اللي كانت يعني بتساعدنا على ان احنا نقدر نشكل الحملة بطريقة صحيحة. طب انتوا ازاي بتقيسوا اذا كان الحملة دي كانت عملت نجاح ولا لا؟ لسه وزودي بقى عليها حاجة تانية، وامتى الحملة بتخلص؟ لما ايه اللي يحصل؟ ده سؤال صعب. السؤال الاولاني سهل، احنا بنعمل ابحاث برضو، كل حاجة بتعملها الامم المتحدة بتبقى قائمة على ابحاث. فالحملة لأني رجل قائمة على البحث اللي هو imagesmina.org، وطبعا بالمشاركة مع عدة شركاء في جميع الدول اللي اشتغلنا فيها، شركاء محليين ما بين ناس يعني ما بين civil society وناس بتشتغل في منظمات غير ربحية بتشتغل في مواضيع المرأة، وناس إعلاميين وناس مشاهير وإلى آخره. وبعد في كل نهاية مرحلة من مراحل البرنامج لازم بنقف بنعمل evaluation، بنعمل أبحاث تاني، وبنعمل في بشركات متخصصة بتيجي تدرس مدى نجاح الحملة، ايه النقاط اللي ممكن نركز عليها في المرة القادمة إلى آخره. امتى بتخلص دي بقى؟ ده سؤال صعب جدا، لأنه المفروض لو سألتني رأيي الشخصي كعلا هقولك المفروض ما تخلصش، بس ده in a perfect world. لكن في الواقع الحاجات دي بتتكلف فلوس، فلما يبقى في برنامج قائم وشغال وعنده activities في زي ما بنقول كده على الأرض، ده معناه ان في كمان تمويل شغال لهذا البرنامج وهذه الاكتيفيتيز، فنقدر ان احنا بنستعمل جزء من التمويل ده لهذه الحملات ما بين التوعوية واللي بتطالب بالcall for action. بس لما التمويل ده بيخلص لأي سبب ما، التمويل كان قائم على عدة activities بتحصل لمدة 3 سنين for example، ففي الحالة دي الحملة كمان بتخلص معاه. هل في حملة كانت معروفة ان هي كانت اكتر حملة كانت نجحت في مصر؟ انا ما اشتغلتش عليها وما اقدرش اقول لك اي تفاصيل عليها لان انا ما اعرفش، بس اقدر اقول لك ان هي حملة تاء مربوطة، حملة حقيقي سمعت، ودي كانت انا فاكرها اصلا. لا حملة حقيقي سمعت في مصر، ودي كانت اساسا مع المجلس القومي للمرأة وال UNFPA هم اللي ابتدوها مع بعض، واعتقد ان UN Women كانت شغالة فيها، بس انا حقيقي ما اعرفش عنها تفاصيل كتير. لكن هي حملة انا اقدر اقول لك انها سمعت، يعني الناس كلها سمعت عنها. حملة لأني رجل اقدر اقول انها نجحت بنجاح كويس جدا. يعني انا كنت بتكلم مع الناس، بقابل الناس اللي ما اعرفهاش لسه بتعرف عليهم لاول مره، فبقول لهم انا بشتغل على حمله اسمها لأني رجل. ايه ده احنا عارفينها دي، ده انتوا بتعملوا حاجات كويسه قوي. طبعا الستات مبسوطين مننا قوي طبعا. عشان كده انا غفير فيها. يعني مش غفير، انت صديق للحمله. صديق البرنامج. المهم في واحده صاحبتي اسمها ساره كده، لما بعد ما انا وانتي اتكلمنا كان وقت الكورونا، احنا اتكلمنا صح؟ فاتكلمنا وبتاع مش عارف ايه، وانا كنت لسه مش فاهم انا ايه يعني، بس فاهم ان انا هيلبينج اوت وكده، انا موجود يعني. فقعد انا وساره بنتكلم، بقولها انا احتمال انا مش عارف انا ايه، بس احتمال ابقى سفير في اليو ان وومن للمساواه بين الرجل والمراه. قالت لي نعم كده. قلت لها ايوه في. طب قوم اعمل لي كوبايه شاي انت.
فالحقيقه الناس بتفهم مصطلح المساواة بين الرجل والمرأة ده بطريقة ساعات خاطئة جدا، بس ده كان ستيتمنت مش سؤال. الناس بتفهم المساواة بين الرجل والمرأة بطريقة خاطئة. يعني ايه المساواة بين الرجل والمرأة؟ ده سؤال على فكرة ده سؤال شائك مهم جدا. شائك. ده سؤال يعني ايه؟ ما هو خدي بس انه فعلا شائك. احنا لو بصينا لايه اصل الانسان، خلينا نرجع لورا شوية. حيوان. لا، احنا كلنا الانسان هو انسان سواء كان رجل او مرأة. انا لما حاولت ارجع من ورا شويه قعدت تقول لي ده انت رجعت ورا قوي. لا يعني هو الاصل في دلوقتي الرجوع ورا بقى حلو. يلا نرجع ورا بقى. هو الاصل في الحياه ان احنا المفروض كلنا بني ادمين بنتساوى مع بعض في ان احنا ربنا خلقنا، بنتولد، بنكبر، بنشتغل، بناكل، بنشرب. فليه بنحط اطار انه الراجل عليه مسؤوليات والست عليها مسؤوليات مختلفه؟ احنا مختلفين في الشكل الجسدي ده اكيد، في قدرتنا كبني ادمين ان احنا نعمل حاجات مختلفه. يعني ممكن نقول احنا قاعدين هنا هو كذا حد في الاوضه، كل واحد فينا عنده حته هو شاطر فيها بغض النظر عن هو راجل ولا ست. يعني انا جوزي شاطر جدا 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 في الحساب، الماث خطير حلو. بس هو كمان في نفس الوقت بني ادم very creative حقيقي، بيعرف دايما يطلع بافكار بره الصندوق تماما. بس وهو مهندس، دايما المهندس معروف عنه ان هو بني ادم بتاع ارقام بقى وحاجات، لكن الحقيقه ان هو افكاره كرييتيف جدا ودايما خارج الصندوق. هنا نقدر نقول هل دي لها علاقه بهو راجل ولا ست؟ ملهاش اي علاقه خالص. طب هو بيعمل الستيك احلى ما انا بعمل الستيك مليون مره. انا ما اعرفش اعمل الستيك زي ما هو بيعمله خالص، يعني الحته بتاعته ملهاش علاقه بهو راجل ولا مرأة خالص يعني. بس طب انتوا طيب في الابحاث اللي انتوا كنتوا بتعملوها، هربتي من بتعملوها السؤال اصلا. ليه هربت من السؤال؟ بالعكس يعني انا اعتقد ما انا بقول يعني في الابحاث اللي انتوا كنتوا بتعملوها ده سؤال ده رد دبلوماسي. احنا مش في اليو ان هنا. احنا عندي في البيت اصلا، بقول لك اتفهم من كده بكتير. الناس مش فاهمه، في ناس مش فاهمه كتير يعني ايه، وممكن ابقى انا واحد منهم، ممكن ابقى انا فاكر ان انا فاهم ومش فاهم يعني. هل انتوا عندكم كان في زي تفسير معين لكلمه المساواه ما بين الرجل والمراه في اليو ان؟ انا ما اقدرش اجاوب هذا السؤال حقيقي، ما اعرفش. بص، هي اول ما بتقلب لغه عربيه بتبقى بتملص مننا بقى، هذا وقد كنت وهذه وهؤلاء وبتاع، فجأة فاهم تبقى هي قاعدة بتضحك وايه فن وبعدين فجأة لا تقول هذا يا باسل. يعني عندما ذهبنا إلى الولايات المتحدة الأمريكية وقابلنا كونداليزا رايز ونرجع لورا بقى. ونرجع بقى الإنسان أصله حيوان، وفاهم تلاقي فجأة السؤال اتبخر. طب سؤال بجد، مش هنسيب السؤال ده. حاجة هسألك طيب بطريقة تانية، في أي أبحاث عملتوها كنتوا بتشوفوا إن فيها البنات بيبقوا أحسن في شغلانات معينة والرجالة بيبقوا أحسن في شغلانات معينة؟ بالعكس، الأبحاث بتقول العكس تماما. الأبحاث بتقول إنه المرأة قادرة على إنها تعمل كل شغل ممكن الرجل يعمله. انا مش واخدها حتى من ناحيه المراه، انا بتكلم من ناحيتين. احنا خلينا واقعيين. الرضاعه مثلا ما هي دي الاختلاف الجسدي. ده كده دخلنا في الاختلاف الجسدي. بس الشيفs في الاوتيلات الخمس نجوم كتير منهم قوي رجاله طبعا. فما تقوليش اصل الراجل بيعرفش يطبخ زي الست يعني. وعلى فكره يعني بيدفع لهم فلوس كويسه أيوة جدا. المساواه يعني في ايه؟ المساواة هي انه احنا ما نحطش الحاجات في انماط، نطلع خارج النمط. ما نقولش اصل ده عمل مرأة وده عمل رجل، لا بالعكس، هو اي عمل ممكن يبقى رجل ومرأة. تعالوا نقسم مش هقول الاعمال المنزلية، لا خلينا نطلع بقى بره دي. تعالوا نقسم المسؤوليات اللي علينا الحياتية كلها. يعني احنا مسؤولين ان احنا ندخل فلوس في البيت. طيب في بعض الاحيان
ممكن يكون عمل المرأة مربح اكتر من عمل الزوج. تمام. فهل في الحالة دي الست تنزل تشتغل والراجل هيقعد في البيت يطبخ ويغسل ويعمل؟ والله في بلاد بره بتحصل. في بلاد بتحصل بره كتير. بتحصل. بتحصل وكان كتير. عندي 2 أصدقائي فعلا اتفقوا وعملوا كده. بس احنا في بلادنا العربية ده بيحصل في بعض المجتمعات، لكن للأسف لما بيقعد الرجل في البيت ما بيغسلش ويطبخ وينظف، بيقعد كده باشا، الست بتروح تشتغل ترجع. طب انا عندي سؤال تطبخ بقى ليكي وتنظف كست. بقى. ايوه. هل انت لو انت اتحطيتي في الموقف ده هتبقي مبسوطه؟ هيبقى دي حاجه حلوه بالنسبه لك ان لو اتفقتوا ان مثلا الراجل هيقعد في البيت والراجل وانت لو الست هو كانت بتعمل فلوس مبسوط اكتر؟ انا مبسوطه، انا ما عنديش لا ممكن مشكلة. يبقى هو مبسوط، يعني هو انا بتكلمش هو كبني ادم، ما هو بتكلم احنا كبني ادمين. انا ما عنديش مشكله خالص انه لو زوجي قرر ان هو دايما جوزي الحقيقه دايما يقول لي انا الريتايرمنت بلان بتاعتي ان انتي تبقي سكسسفل قوي. هو اكبر مني بشويه فهو متوقع ان هو يريتاير قبليه. فالريتايرمنت بلان بتاعتي ان انتي تبقي سكسسفل وتبقى احنا انتي اللي بتشتغلي. طبعا بنهزر، بس هو ان طبعا جوزي بطبعه ما بيعرفش يقعد ايده فاضيه. يعني يوم الويك اند بتاعه بيبتدي يعمل سوفت ويرز كده هوت للبيت، يعمل لنا نور بيطفي وينور لوحده وحاجات كده هوت. انا كعلا لو قلت لي انه الظروف الحياتيه حتمت علينا ان انا بشتغل وامير هو اللي قاعد في البيت، انا الحقيقه ما عنديش مشكله مع ده. شفت انت قلتي ايه بقى؟ ايه الظروف الحياتيه. وما عنديش مشكله. يعني دي وما عنديش حاجه مشكلة معاها، يعني لا. دي حاجه بره الطبيعي. احنا الطبيعي ان احنا الاتنين بنشتغل، مش ان هو بيشتغل وانا قاعده في البيت. احنا قبل ما في الاول خالص لما طب يعني ابتدينا كلام بس هل هي طبيعي ان يعني هل هي اوكي يعني هتبقى نفس الحاجه لو البنت هي اللي قاعده في البيت زي لو الراجل هو اللي قاعد في البيت؟ احنا من يوم ما اتجوزنا، احنا بقالنا 20 سنه متجوزين. حصلت في النص مرتين انه مره انا قعدت في البيت، وفي الوقت اللي انا كنت قاعده فيه في البيت ده انا كنت بدرس الماسترز بتاعتي وكانت لسه مخلفه وكده هوت. وانه حصل العكس كمان ان امير كان ساب الشغل وقعد في البيت سنتين وبرضه عمل الماسترز بتاعته في نفس الوقت ده. واحنا الاثنين ما عندناش مشاكل مع ده خالص يعني، لا ما فيش فيها. انا اقبلها، انا اقبلها. لا تمام طبعا. انا على فكره بسال بجد، بسال يعني ان عامه انا بجاوب بجد والله. يعني احنا عند في عشان كده هو السؤال اللي هو عمال ما جاليش الرد. في نوعين من المساواه، او انا هحاول اسالك بطريقه تانية. يمكن في مساواه اللي هي من بره، اللي هو احنا من الفكره نفسها بتاعت ان انت لا ما تقولش على حاجه ان هي البنات ما ينفعش يعملوها لو الولد ينفع يعملها. ده زي ما تقولي ايه التفكير الفلسفيكال التفكير الفلسفي قوي بتاع الموضوع. بس لو جينا نتكلم في كل حاجه لوحدها، مساواه دي جواها معناها هل معناها ان هي كل الشغلانات لازم يبقى فيها 50-50 مثلا؟ يعني كل الشغلانات فيها 50% رجاله 50% ستات؟ هل الستات والرجاله لازم يقبضوا زي بعض بالظبط؟ هل الستات هي دي بتهيالي اللي هو عايز يخش يفهم تفسير ايه كلمه مساواه. لو قلنا انه 50% و50% هنرجع بقى نخش في قصة طب مين المدير؟ كم من الأعمال الإدارية السينيور في هذه المؤسسة أو الشركة أو خلافه سيدات، وكم منهم رجالة؟ كم واحد منهم بيقبض أكتر من التاني؟ المساواة ما بنفعش نقيسها بال50% 50%. لازم نقيسها بأسلوب أعمق من كده شوية. إنه لو إحنا قلنا إنه في مدير رجل، مفيش ده طبعا ما يمنع إنه يكون في مدير رجل أكيد، بس كمان لازم يبقى المدير ده لما بيتغير ونيجي نبص على الكانديديتس اللي ممكن ياخدوا المنصب ده، لازم ندي فرصة متساوية للسيدات والرجال مع بعض. وما نقولش انه في 80 مدير رجل وبعدين هنقول اصل معلش ما كانش عندنا سيدات في 80 سنة اللي فاتوا يصلحوا. اكيد لا، اكيد كان في سيدات كتير تصلح. صوت السيدة في اي مكان بيقدر يدخل افكار وحاجات مختلفة عن الصوت اللي الرجل كمان بيدخله. انا من وجهة نظري الشخصية ان احنا محتاجين صوت الرجل والمرأة مع بعض في القيادة وفي
وعلى كل المستويات لما تنزل تحت. هو للأسف السيدة لازم تشتغل 3 أضعاف اللي الرجل اشتغله عشان تاخد نفس المنصب ده، لأنه المجتمعات حاطة القوالب اللي احنا بنتكلم عليها دي، وبتخلي انه التشالنجز قدام السيدات اعلى بكتير قوي من اللي موجودة قدام الرجال. ماشي، بس هي الفرص اقل للسيدات لان الفرص متاحة من الرجال، لكن هي لو الست هي اللي في المنصب الكبير وهي اللي هتوزع الفرص هتبقى مش اقل للسيدات خالص. ده بيرجعنا بقى للي احنا قلناه من شوية، انه الصوت الست لما بيبقى موجود في الحوارات في المناصب الإدارية بيدي قوة، وبيدي بيسلط الضوء على حاجات تانية مش موجودة لما الرجل لوحده هو اللي بيفكر، والعكس صحيح. يعني لو برضو قلنا انه لو القعدة كلها ستات يبقى صوت الرجل هيبقى هنا غير مسموع. فاحنا علشان نقول ان احنا نبتدي نوصل ازاي نشتغل على المساواة، لازم يبقى من الاول احنا بنشتغل رجال وسيدات مع بعض. وطبعا هيئة الأمم المتحدة ممكن ما يتفقوش معايا في كلمة رجال ونساء، هم بيحبوا دايما نقول نساء ورجال علشان هو قال لك أنا شايف ان هيئة الأمم المتحدة للمرأة لازم يكونوا بيركزوا على السيدات طبعا. واصلا كون ان مفيش UN men او UN women ايوه اصلا للمرأة، هل في للرجل؟ اصلا احنا هل في ايجنسي من ال 25؟ انا فجأة بقيت يا عم الرجل موجود في كل حتة في الدنيا. في ايه باسل الرجل موجود في كل حتة في الدنيا. هو الرجل محتاج ان يعني هو هي الست اللي مش موجودة، ما الست هو من غير من غير الست مفيش رجالة اصلا. الست موجودة في كل حتة في الدنيا، بس انا كده هتخليني ما بقاش صديق البرنامج بجد والله. وبعدين كمان الموضوع ده مش محتاج حلقة بودكاست، هو محتاج سيزن كامل مكون من 100 حلقة، لأن الموضوع ده بجد ملوش خلاصة. يعني مفيش 2 جنب بعض قاعدين مخهم فاهم الموضوع ده بنفس الطريقة. في دايما اختلافات بين الآراء وبين يعني ايه الديفينيشن معنى كلمة مساواة. فاحنا هنعمل حاجة لذيذة قوي. ايوه، احنا هنديكي تيشرت اوكي بتاعت البودكاسترز اللي هي عليها قلب وبتاع واهرامات وقلب وحركات. تمام. هتكتبي لنا عليها حاجة، وتكتبي لاني رجل، وتكتبي ايه المساواة، واحنا هنطلع على السوشيال ميديا وهنشوف الناس فاهمة ما معنى المساواة بين الرجل والمرأة بالنسبة لكل شخص. تمام. على بوست واحد هنعمل بوست نسألكم فيه ايه هو معنى المساواة بين الرجل، انت شايفه ازاي، والإجابات دي انا هبعتها لك. والإجابة اللي تيجي على مزاجك هنبعت له التيشيرت اللي ممضية منك. دي مسؤولية كبيرة قوي وانتي قدها. دي مسؤولية كبيرة قوي، خصوصا ان انا لا اعمل مع هيئة الأمم المتحدة للمرأة anymore. I know انتي حاليا لا تعملي مع UN anymore، بس انتي شخص وانسان وeducated متعلمة واشتغلتي مع UN سنين وسنين، وعندك رأيك الخاص. ما بقولش ان انتي هتبقي منزل لازم يبقى صح او غلط، بس هي لعبة بنلعبها ونشوف آراء الناس. اعتبريه بحث من الأبحاث، نشوف الناس بتفكر ازاي. ايه رأيك؟ وكان ليكي دور في الكامبين بتاعت كان انا هي يعني ابقى بعتز جدا بالدور اللي لعبته في حملة لاني رجل. فعلى الاقل تختاري احسن اجابه بقى بعد كل الشغل ده. هنكتب عليها ايه بقى؟ اكتبي بقى مثلا اسمك. اسمي انا شخصيا بالعربي ولا بالانجليزي ولا ايه؟ انا بس كتبت غلط. مش مشكله، عندنا تيشيرت تانية احتياطي. لا احنا نمسك الحملات كلها اللي انت دخلتيها. هو للأسف السيدة لازم تشتغل 3 أضعاف اللي الرجل اشتغله عشان تاخد نفس المنصب ده، لأنه المجتمعات
حاطه القوالب اللي احنا بنتكلم عليها دي، نبتدي نشتغل الاول حتى عمل فولنتير ما يجراش حاجه.